متوقعين اغتيال. دير بالك، مش من اليوم، من تاريخ ما طارق واحنا متوقعين لحظة بلحظة. نعم. يعني ارحمه، وهذا شرف إلنا وشرف على رؤوس كل العرب، كل العرب، هذا شرف على كل العرب كمان. ولمين هو لمين بدافع عن مين؟ بس عنا؟ ما بدافع عن كل العرب.